واش الملحة الهيمالايا مفيدة لصحة الإنسان؟ معكم الدكتور العالمي يوسف، اختصاصي في أمراض القلب والشرايين بمدينة فاس. الملحة الهيمالايا هي واحد الملحة العمر تاعها الملايين تاع السنين، هي ملحة اللي مستخرجة من مناجم الملح المتواجدة بمنطقة الخراب جبال الهيمالايا بباكستان. الميزة تاع الملحة الهيمالايا هي أن فيها بزاف الأملاح المعدنية كالكالسيوم، كالمغنيسيوم وكالحديد، الشيء اللي تعطيها ديك اللون الوردي المميز ديالها. اما بالنسبة للصوديوم اللي تشكل خطورة على مرضى القلب ومرضى ارتفاع ضغط الدم، فتقريبا نفس الكمية الصوديوم اللي كاينه في الملحة الهيمالايا هي اللي كاينه في الملحة العادية. يعني الا قال لكم طبيب القلب ديالكم نقصوا من الملحة ولا زولوا الملحة، ما تمشيوش تاخذوا الملحة الهيمالايا، لان هنا كي بحال خديتوا الملحة العادية وتتعرضوا راسكم لمضاعفات خطيرة كارتفاع ضغط الدم، كضيق التنفس، بالاضافة الى ان ديك الاملاح المعدنية اللي كاينه في الملحة الهيمالايا كاينه بواحد الكميات اللي قليله اللي ما تديرش واحد الفرق على الصحة الانسان. زيادة على ذلك هو ان الملحة الهيمالايا خص يزيدوا فيها اليود كي بحال الملحة العادية باش تتجنبوا مشاكل في الغدة الدرقية.